ഹലോ ഗായ്സ്, അപ്പോൾ അസ്സലാമു അലൈക്കും. ഇന്നത്തെ യൂട്യൂബ് വീഡിയോയിലേക്ക് സ്വാഗതം. ഇന്നത്തെ യൂട്യൂബ് വീഡിയോ എന്ന് വെച്ചാൽ ഇപ്പോൾ കാരോത്തിൻ്റെ തലേന്ന് ദിവസമാണ്. അന്നത്തെ കാരോത്തിൻ്റെ രാവാണ്. അപ്പോൾ ഉച്ചഭക്ഷണത്തിന് വേണ്ടി അങ്ങനെ ഇറച്ചിയൊക്കെ കൊത്തി എല്ലാം റെഡിയാക്കിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ് ഗായ്സ്. അപ്പോൾ നമ്മൾ ഇത് കഴുകിയിട്ട് വേണം അടുപ്പിലിടാം. അപ്പോൾ ഇതൊന്ന് ജസ്റ്റ് ചെറിയ പീസാക്കിയിട്ട് അടുപ്പിലിടാൻ വേണ്ടിയാണ് നമ്മളിപ്പോൾ നിൽക്കുന്നത്. സവാള ഗിരി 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 ഗിരി, സവാള ഗിരി ഗിരി ഗിരി. എനിക്കിതിനെക്കുറിച്ച് ഒരുപാട് പറയാനുണ്ട്. അപ്പം പറയാനെങ്കിൽ എനിക്ക് സുഖമില്ലാത്തതുകൊണ്ട് പേടിച്ച് ഇടാൻ വേണ്ടിയാണ് ഇങ്ങനെയൊക്കെ ചെയ്യുന്നത്. അപ്പം എന്നോട് സഹകരിച്ച് എല്ലാവരും നിൽക്കണം. അപ്പോൾ എന്നെ വീഡിയോ കാണുന്ന എല്ലാവരും ലൈക്ക് അടിക്കുക, ഷെയർ ചെയ്യുക, ബെല്ലെന്ന ഓപ്ഷൻ കുത്തിപ്പൊട്ടിക്കുക. അപ്പോൾ എല്ലാവരും നമ്മൾ നേരത്തെ നിങ്ങൾ വീഡിയോ കാണുക. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar Allahu akbar. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah khalaqakum wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. La rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min
الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما صليت على نفسك فلك الحمد ولك الشكر فقط الله. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اللهم صل سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل اللهم اوصل مثل ثواب ما قرانا قاله هدية وصلا ورحمة نازلا وبركة شاملة. آمين. إنا إلى حضرة روح نبينا مصطفى شفيعنا محمد آمين صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. ثم إلى أرواح أموات المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. آمين. وإلى أرواح الصلاة البدريين والوحديين والحمدقين والهنينين وصحابة الصحابة والقرابة كلهم أجمعين. آمين. ثم إلى حضرة سيدنا وسندنا أمير المؤمنين أبو بكر الصديق. الله. ثم إلى حضرة سيدنا وسندنا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب. رضي الله. ثم إلى حضرة سيدنا وسندنا أمير المؤمنين عثمان بن عفان. رضي الله. ثم إلى حضرة سيدنا وسندنا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. رضي الله. ثم إلى حضرة شيخنا شيخ المشارق والمغارب قطب الأقطاب سلطان الأولياء شيخ الدين شيخ عبد القادر الجيلاني قصص الله سره العزيز. ثم إلى حضرة شيخ سلطان العارفين سيد محمد الكبير الرفاعي قصص الله سره العزيز. ثم إلى حضرة شيخ محمد قاسم موسى الرفاعي قصص الله سره العزيز. ثم إلى حضرة شيخ مولى عبيد الله المدني الأندلسي قدس الله سره. ثم إلى حضرة شيخ خواجة محي الدين البستي الأجميري قدس الله سره. اللهم وارحمنا يا رب عقبتهم وانس واشتهم وانت وقتهم ونفس قربتهم ونبر معلتهم ورفع درجتهم وكلنا ولهم وليا مؤمنا وبهم حفيا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد المرغوب بالوقد وتندرج بالقرب وتقضى بالخوائج تنال روائج وصول الخوائج المستسقى ونعم بالدين الكريم وعلى آله وصحبه في كل أمة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أعطه الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقام محمود الذي وعدته وارزقنا في الدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته ولا تهلنا رؤيته وأخذنا فضل المنور. اللهم زدنا فضلا ولا فضل وشرفا ولا شرف وكرامتنا ولا كرامة إليك. اللهم أعدنا بمدد محمنا به ما ينصرنا من شرطيا خير الناصرين. اللهم بحقوق هؤلاء شرفاء العلماء وذكر يسير صيرنا وسهل نورنا واشفي أمراضنا يا شافي الأمراض. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألا وإن الله تعالى أمرنا بالنكاح ونهانا عن السفاح، فقال مخبرا وآمرا: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يعوذهم الله من فضله والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تزوج بامرأة فقد أحرز ثلثي دينه فليتق الله في ثلث الباقي. أقول قولي هذا واستعفيه عني وعنكم وعن جميع المسلمين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أزوجك على ما أمر الله تعالى به من مساق بمعروف وتصريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك عندي سجنا بمهر 13 ريال. قبلت منك نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور ورضيت به.